السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد وهو عن حيوان ذو نشاط غير عادي. قد يسميه البعض الحيوان المهندس، فحيوان القندس والمعروف عنه أنه بناء سدود ماهر، حيث يقوم بقرض الأشجار وإسقاطها وتقطيعها وبناء السدود، كما أن له كثيرا من الصفات العديدة والمميزة. فهيا بنا لنتعرف على هذا القارد الصغير. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. القندس. ينتمي القندس إلى جنس القندسيات، وهي قوارض ليلية كبيرة الحجم. فالقنادس قوارض مشهورة ببنائها للسدود والقنوات والمنازل، وتصنف كثاني أكبر القوارض على سطح الأرض. فهو من القوارض المائية، ويعيش عادة في الماء قائما بصورة دؤوبة على بناء السدود، بتجميع أخشاب الأشجار التي يقوم بتقطيعها بأسنانه الحادة. فيقوم القندس ببناء مسكنه تحت سطح الماء لحمايته من الأعداء. كما يبلغ طول الأنفاق المؤدية إلى مسكن القندس عدة أمتار. تؤدي النهاية العليا للنفق إلى غرفة صغيرة تتسع لإيواء أسرة القندس، فيغطيها بطبقة من الطين المتماسك الجيد الصرف نتيجة لوجود أعواد خشبية بأسفله. تحصل القنادس على المواد اللازمة للبناء بإسقاط الأشجار وفروعها، كما يتم ذلك ليلا بصفة أساسية، حيث تقرض القنادس جذوع الأشجار بقوارضها القوية التي تشبه الأزميل. يمكن للقندس أن يسقط شجرة قطرها 30 سنتيمترا نتيجة عمل يستغرق ليلتين. فعندما تسقط الشجرة تتولى القنادس فصل الأفرع عن الجذع، فتقوم بتجزئتها إلى قطع يبلغ طول كل منها أقداما قليلة، ويتم العمل كله باستخدام أسنانها. تحرك القنادس فروع الأشجار قابضة بأسنانها على أطرافها الغليظة لتدفعها فوق سطح الماء، حيث يتراوح عرض السد الذي يقيمه زوج القندس من 100 إلى 100 متر. ثم يبني بيته وسط الأغصان، جاعلا مدخل البيت تحت سطح الماء، حيث إذا شاهد قندس عدوا يقترب منه فإنه يضرب بذيله محذرا باقي القنادس. وفي الحال تندفع القنادس غاطسة في الماء لتحمي نفسها من الحيوانات المتوحشة. تسبح القنادس رافعة أطرافها الأمامية بالقرب من الصدر، كما تحدث ضربات قوية بالأطراف الخلفية. ثم يقوم الذيل العريض المفلطح بدور الدفة تحت سطح الماء، وتتحرك القنادس بسرعة أكثر في الماء عنها فوق الأرض. كما أن غذاء القندس يتكون من اللحاء وطبقة الكامبيوم، فهي أنسجة لينة تنمو تحت لحاء الشجر، حيث يفضل شجر الصفصاف والقيقب وخشب الزان والبتولة. كما أنه يأكل النباتات المائية، وكذلك البراعم والجذور التي لا يمكن عادة هضمها من قبل الثدييات، فهي العنصر الرئيسي لنظامه الغذائي. وفي حدائق الحيوان يتم إطعام القندس بالخس والجزر. كما يحفظ القندس حرارة جسمه في الماء المتجمد عن طريق طبقة سميكة من الدهون، فتبقي البشرة دافئة وجافة على حد سواء تحت الماء. كما يحتوي جسم القندس على عدد من الخصائص التي تجعله يحفظ الأكسجين، حيث يمتلك القندس رئتين كبيرتين وكبد كبير، فيخزن الدم والأكسجين، مما يسمح للحيوان بالبقاء مغمورا تحت الماء لمدة تصل إلى 15 دقيقة. كما يمتلك القندس حاسة شم قوية جدا تساعده على اكتشاف الحيوانات المفترسة، بالإضافة إلى تحديد الأقارب والعثور على الطعام. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.